صباح الخير أيها الأصدقاء، نلتقي في فقرة جديدة مميزة وهي معاينة ما قبل الطباعة. لنفترض أنه لدينا هذه الصفحة التي تحتوي على جدول صغير، وتم تصميم هذا النموذج الذي فيه زر وحيد واسمه معاين. إذا تم النقر على هذا الزر نلاحظ أنه ذهب وعرض لدينا الصفحة كيف سوف تطبع. هذه هي الأسطر البرمجية التي تنفذ السطر الزر. أولا يخفي الفون، هذا الزر يخفي نفسه، ثم يعود ويحدد من A1 إلى B2 ويطلب منه أن يذهب إلى معاينة قبل الطباعة، والسطر الأخير يعود ويظهر النموذج User Form 2. نلاحظ الأسطر التنفيذية لهذا الزر. نحن الآن عندما نطلب المعاينة نلاحظ أنها تم التنفيذ، وعندما نطلب الخروج نلاحظ تم إعادة الزر. نلتقي غدا إن شاء الله مع معلومة جديدة. وفي النهاية أريد أن أذكركم في ميزة الترجمة الموجودة في اليوتيوب. يمكن أن نختار اللغة التي نريدها من الإعدادات ونطلب اللغة التي تناسبنا. إلى اللقاء غدا بإذن الله.